أيها الأحبة، إننا نتألم كثيرا عندما نسمع رجالا ونساء يضيعون حقوق الله ويفطرون في الصلوات وينامون عن صلاة الفجر ولا يستجيبون داعي الله، إنما يقول المؤذن: حي على الصلاة، حي على الصلاة، الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. إننا نعيش اليوم في سنة كثرت فيها المهن والبلايا والأمراض الرزايا والزلازل والفيزانات. أيها الإخوة الكرام، هذه السنوات تختلف عن سنوات التي عشنا فيها وسبق عهدنا وعمرنا، وهذا يطلب منا الرجوع إلى الله والصدق معه وترك العبث والفسوق في أمور الدنيوية والأخروية، فعلينا أن نهتم في أمور الأخروية أيها الأحبة. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. أيها الإخوة، كم نتعلم إنما تسأل ولدا: لماذا لا تصلي الفجر؟ فيقول أنه لا يوقظه أحد لصلاة الفجر، وأن أهله لا يقومون للصلاة، وأن بعضهم يصلي الفجر إذا استيقظ من النوم وبعضهم لا يصليها أبدا. انظروا كيف وصل بنا الحال إلى تضييع هذه الشريعة وهذه النعمة العظيمة التي أمرنا بها خالقنا ورازقنا. أيها الأحبة، قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. فخلف من بعدهم خلف أذاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. ألا نستحي من الله؟ ألا نخجل منه؟ ألا يوما يؤنبنا ضميرنا ويورقنا أساسياتنا ومشاعرنا؟ كيف يطيب لنا النوم عن الصلاة؟ وكيف يصلي المرء الظهر وهو لم يصلي الصلاة التي قبلها وهي صلاة الفجر في وقت مباركة؟ وكيف يحلو لنا العيش بدون صلاة في دنيا خلقنا الله فيها من أجل العبادة وإقامة أوامر الله سبحانه وتعالى، وما خلقنا للعبث للعب. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.